ابو احمد. صفط البيض 4.99. الاندومي. اندومي 9.99. جميع انواع الديربي، الشيبسات الدارينو المعروفة ب 4 يورو، الديربي ب 3.5، 3 ب 10، شمسين ب 2.5، الأربعة ب 10. هون جبنة اللج، جبنة الشرق، جبنة الصفا الخضراء ب 5.5. تمام. كمان عندنا جبنة اللج وجبنة الصفا وجبنة الياهلا المسنرة ب 7 يورو، وعندنا جبنة الشرق كمان الشلل هي كلها بالبرادات ب 5.5، وعندنا ب 10. عاملة عندنا هون النواشف هدول ابو احمد، المعمول، الغرايبي، البرازق 5 يورو، 5 يورو بس، القطعة ب 1 يورو. كوتات هون 3 ب 5، كل شيء عندك هون 3 ب 5. تمام. هدول هن. كمان هون 3 ب 5. تمام.